اني مالي علاقة باحد، كل من له علاقة بروحه. يعني شعليه بالناس؟ شنو تحب، شنو تاكل، شنو تلبس، شنو، ما لي علاقة. أنا عايشة سلام داخلي وفاصلة عن العالم الافتراضي كله، عايشة حياتي الخاصة مستمتعة بيها. لكن بعض المرضى اللي حقيقة يعانون من أمراض نفسية حبوا يسوون هذا الشيء. دليل على غبائك أو غبائك، شوفوا التيشيرت اللي أنا لابسته هذا، okay، هذا تمام. أول شيء هذا بيه كتابة، العلم ما بيه كتابة. اثنين، يا ذكي أو يا شطورة، ما أدري، بروفيسور، هاي الألوان كلها إيه موجودة، بس البنفسجي وين؟ لازم تركز أكثر. فهالمرة ما ضبطت وياك، إيه فللأسف هالمرة ما ضبطت وياكم. كافي تتناولون أخبار كاذبة، كافي تستخدمون أسماء مؤثرة بالمجتمع في سبيل، يعني هسه أنا ما أعرف منو هذا المريض أو المريضة، في سبيل تحصل لك like أو تحصل لك مشاركة. عمي لو داخل لي إلي الموقعي وقايل لي محتاج مساعدة، محتاج نشر، هاي قاعدة أوزع كله ببلاش كل جمعة، يا حظي والزم سرا وياهم. على شنو؟ مثليين وما أدري شنو. بعنادة كان القطعة ألبسها مرة واحدة، والله لا ألبسها 5 مرات، 5 مرات بعنادك. فما ضبطت وياكم هالمرة. Good luck، شوفوا لكم شغلة ثانية.